ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. معكم مروة من قناة هابي هوم. جايلكم فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. فيديو النهاردة انا متأكدة ان هيعجبكم، اذا كنت بنت او كنت ست الفيديو ده هيعجبك. هنتكلم مع بعض عن حاجة بتخنقنا جدا، بس عايزة لايك جامدة ويلا بينا على الفيديو. اللي انا متأكدة منه ان هي بتخنقنا كلنا، وهي المواعين. حاجة بتتكاثر وما بتخلص وعلى طول موجودة عندنا، بس بعد الفيديو ده مش هيبقى عندك مواعين. حتى لو انتي ما عندكيش غسالة اطباق مش هيبقى عندك مواعين، والموضوع هيبقى ممتع جدا بالنسبة لك، ويبقى سهل وبسيط ومش عامل لك ازمة في حياتك زي ما عامل ازمة لناس كتيرة جدا. اول حاجة حابة اتكلم معاكم فيها ازاي ما يبقاش عندك مواعين كتيرة في الحوض، وبعد كده هنتكلم لو عندنا مواعين كتيرة في الحوض هنعمل فيها ايه. زي ما انتم شايفين انا حوضي فاضي. حوضي مش فاضي عشان خاطر التصوير، لا، حوضي فاضي عشان انا على طول بخلي حوضي فاضي. طب بخلي حوضي فاضي ازاي؟ يلا بينا نشوف ازاي ما تعمليش مواعين كتير، وفي نفس الوقت لو عندك مواعين كتير تقدري تتخلصي منها على طول. حاجة عشان ما تخليش عندك مواعين كتيرة في الحوض، ان انت هتحطي عدد الاطباق والشوك والسكاكين على عدد افراد الاسرة. يعني مثلا انت اسرتك من 4 افراد، هتحطي 6 اطباق من كل نوع من الاطباق في المطبقية عندك، و6 معالق و6 شوك و6 سكاكين. بالطريقة دي انت هتخلي عدد الاطباق الموجودة عندك محدود، فانت مش كل شوية تسحبي من المطبقية وترمي عندك في الحوض ويبقى عندك كمية كبيرة جدا من المواعين في الحوض. والزيادة عندك في الاطباق والشوك والسكاكين هتبتدي ان انت تحطيهم في مكان بعيد عنك، في النيش، في البوفيه، او في ضرفة بعيدة عنك، او ضرفة عالية في المطبخ. ده هيخليكي ما تسحبيش كل شوية منها وتكومي عندك اطباق في الحوض. هتضطري غصب عنك ان انت تغسلي الاطباق دي عشان تستخدميها، لان ما عندكيش اطباق متوفرة تحت ايدك. تاني نصيحة ليكي، اشتري الاطباق المتقسمة واستخدميها في الفطار والغدا والعشاء، بدل ما تحطي طبق للرز وطبق للخضار وطبق للسلطة وطبق للحوم. كل ده هيبقى في طبق واحد، فيبقى عندك عدد اطباق على عدد افراد الاسرة، والموضوع هيسهل عليكي جدا، وفي نفس الوقت هيحجم لنا كمية الاكل شوية ونحافظ شوية على صحتنا. لما تيجي تطبخي حاولي اغلب الاسبوع تعملي طبخات يا اما في حلة واحدة او صينية واحدة، يعني ما تستخدميش عدد حلل كتيرة جدا. يعني بالكتير قوي حلتين، حلة ممكن للرز وحلة للخضار، او تعملي مثلا اكلات زي الكبسة والمقلوبة والبيتزا والجلاش والحاجات دي كلها بتتعمل يا اما في صينية واحدة يا اما في حلة واحدة، هيوفر عليكي المواعين جدا. علموا ولادك لو هم صغيرين ان هم يشيلوا الفضلات او بواقي الاكل من الاطباق قبل ما يحطوها في الحوض، ولو هم كبار خليهم يتعودوا ان هم يغسلوا الاطباق والكوبايات والحاجات اللي هم استخدموها. حتى لو غسلوها نص غسله وانت مش مقتنعه ارجعي عيدي عليها، بس ده هيسهل عليكي في الوقت وانت بتغسلي، وهيسهل عليكي بعد كده ان هم هيكونوا كبروا وتعودوا ان هم يغسلوا المواعين معاكي اذا كانوا ولاد او بنات. لو انت عندك عزومة ويكون حد قريب منك زي اختك زي مامتك زي اخت جوزك، او مثلا ضيوف وهيباتوا عندكم، فانت مفيش مشكلة ان انت تغسلي المواعين على طول بعد الاكل، ما تسيبيهاش موجودة في الحوض عشان الموضوع ما يبقاش صعب عليكي. او لو هيجوا يقفوا معاكي في المطبخ وانت تغسلي المواعين وانتوا واقفين بتنموا، المواعين هتخلص ومش هتحسي باي حاجة. طول ما انت واقفه في المطبخ وبتستخدمي ادوات المطبخ زي الكبه والاطباق، لو انت بتعملي تفريز او لو انت بتجهزي للوجبات بتاعتك، لازم الحاجات دي تغسليها اول باول عشان ما تتراكمش كمان مع الاطباق والمواعين اللي ناتجه من الفطار او الغداء او العشاء. وعلى طول يبقى حوضك نظيف. مجرد بعد كل وجبه هتحطي الاطباق او الحلل الفارغه او اي حاجه استخدمتيها بعد الاكله، وتبداي ان انت تغسليها، ما يبقاش تراكم تجهيز الغداء او تجهيز الفطار مع الاطباق كمان اللي طلعت بعد الاكل، فهيتراكم عندك عدد كبير جدا من الاطباق. لو انت هتعملي اكله وهتستخدمي فيها كذا حله وفي الاخر هيتحط في صينيه واحده، زي مثلا المكرونه البشاميل، تعملي حله للحمه وحله للمكرونه وحله للبشاميل، وفي الاخر كل المكونات دي بتتحط في صينيه واحده وبتخش الفرن. في الوقت اللي انت بتحطي فيه الصينيه في الفرن اغسلي الحلل دي كلها عشان بعد الاكل يبقى عندك صينيه واحده وعدد الاطباق اللي انتوا كلتوا فيها.
نصيحة كمان، حاولي على طول ما انت واقفة في المطبخ بتجهزي وجبات او تفريزات، ان انت تغسلي الادوات اللي انت بتستخدميها من المطبخ زي الكبة او اطباق او ادوات تقطيع، اغسليها اول باول عشان ما تتراكمش مع مواعين بعد الاكل، ويبقى عندك كمية كبيرة يبقى تخلصتي من مواعين التحضير، وبعد الاكل تبتدي ان انت تتخلصي من مواعين الاكل. نصيحة مهمة جدا، خلي على طول عندك متوافر صابون سائل، لان كتير بيبقى مفيش صابون سائل عندنا وننسى ان احنا نشتري، ويتراكم عندنا المواعين وجبة على التانية على التالتة، وتلاقي الموضوع بقى صعب بالنسبة لك. كمان بالنسبة للليفة بتاعت غسيل الأطباق أو الكوبايات، لو انت مخصصة ليفة لغسيل الكوبايات، حاولي على طول ان هي تكون جديدة. طول ما هي جديدة، طول ما هي بتعمل رغوة أو بتنظف معاكي المواعين أكتر، طول ما انت بتتشجعي أكتر وتبقي عاوزة تنظفي حاجتك أول بأول. نصيحة كمان، طول ما انتي الصفاية بتاعتك فاضية وتحتيها الفوطة جاهزة، هتلاقيكي على طول بتغسلي وتحطي في الصفاية. لو لقيتي الصفاية دي مليانة هتتكاسلي ان انتي تغسلي المواعين، لان انتي مكسلانة ان انتي تشيلي اللي في الصفاية عشان تحطي مكانه. فعلى طول خلي الصفاية عندك فاضية ونظيفة ومتعقمة وجاهزة لأي مواعين تتغسل وتتحط فيها. لو انت حطيتي الاكل في الاطباق وفضيت عندك حلل من الحلل اللي كنتي طابخه فيها، ممكن تقفي تغسليها مع بال ما الاكل يهدى شويه من السخونه وافراد الاسره كلهم يقعدوا على السفره. بعد النصايح دي هتلاقي عندك عدد المواعين الموجودة في الحوض كميتها قليلة، وهيسهل عليكي ان انت تغسليها او ان انت تتخلصي منها على طول. نيجي بقى ازاي لو عندنا كمية مواعين كبيرة ناتجة من عزومة او ان انت كنتي تعبانة او عندك ظروف واضطريتي لمواعين كتيرة عندك في الحوض، ازاي تتخلصي منها. لو انتي هتحطي مواعين في الحوض لازم تحطيها نظيفة، يعني ما فيهاش فضلات من الاكل او بواقي من الاكل موجودة في الاطباق وتبتدي ان انتي تحطيها. لو جيتي غسلتيها هتبقي قرفانة جدا والموضوع بالنسبة لك تقيل على قلبك، لاني شايفة الموضوع بالنسبة لك مش نظيف زيادة عن اللزوم. اما لو نظفتيها بفرشة سريعة زي الفرش اللي انا حطاها هناك بستخدمها على طول في تنظيف الاطباق، الموضوع هيسهل عليكي جدا ومش هتضطري ان انتي تقعدي تغسلي في الاطباق الاول وبعد كده او تشطفي الاطباق وتنضفيها من الفضلات وبعد كده تغسليها. تاني نصيحة ليكي، لو انت عارفة ان انت مش تغسلي المواعين دي دلوقتي او ان انت تتخلصي منها وتفضي الحوض دلوقتي بسبب ان عندك ضيوف او كان عندك عزومة او ان انت تعبانة صحيا، لازم ان انت تغمري المواعين دي كلها في مية بصابون سائل للمواعين، عشان لما تيجي تغسليها الموضوع يبقى سهل بالنسبة لك ويكون اتغسلت نص غسلة فتبسط عليكي الموضوع ما يبقاش صعب والحاجة نشفت عليها وتضايقك في الغسيل. لو عندك حلل او صواني لازق فيها حاجة من الاكل ساعة الطبيخ فيها، ابتدي ان انتي تنقعيها اول ما تحطي الوجبة بتاعتك على السفرة، عشان عقبال ما انتي تخلصي الوجبة بتاعتك او اكلك يكون الحاجة اتنقعت والبواقي باشت منها، فيسهل عليكي بعد كده لما تيجي تغسليها ان البواقي دي تتشال بسهولة بدون تعب او مجهود، او بالنسبة لك يبقى الموضوع فيه حاجة مرهقة. لا، منتهى السهولة هتكون باشت وتبدأي ان انتي تشيليها وتغسلي الصواني بتاعتك او الحلل بمنتهى السهولة. لو عندك عزومة وبعد ما الضيوف مشوا هتبتدي ان انت تغسلي المواعين بتاعتك، لازم تقسمي المواعين دي لاقسام عشان الموضوع ما يبقاش تقيل على قلبك. يعني مثلا الاكواب والكاسات دول لوحديهم، الاطباق لوحدها، والحلل والصواني لوحدها، والشوك والمغارف والحاجات التقديم دول لوحديهم، وتبتدي بالترتيب عشان الموضوع يبقى سهل بالنسبة لك. الحاجات الزجاجية زي الكوبايات والكاسات، وبعد كده الاطباق، وبعد كده الحلل، وبعد كده ادوات التوزيع والشوك والسكاكين. اهم نصيحة بقى عشان ما يبقاش عندك مواعين ان انت ما تأجليش غسيل المواعين الا لظروف قهرية بالنسبة لك او ظروف غصب عنك، ان مثلا عندك ضيوف وانت عاوزة تقعدي معاهم، او ان انت تعبانة صحيا، او جالك مشوار او خروجة مفاجأة فهتضطري انت تسيبي المواعين دي. ده يبقى الاسباب قهرية جدا، لان لو سبتيها هتتراكم عليك وهيبقى غسيلها هم على قلبك بجد.
عشان بقى نخلي الموضوع بالنسبة لنا بعد النصايح دي كلها الموضوع ممتع ولذيذ واحنا بنغسل المواعين، شغلي حاجة انت بتحبيها او حاجة تهديكي او تهدي اعصابك زي القرآن، او ممكن تشغلي مسلسل على اليوتيوب تتفرجي عليه، او ممكن تشغلي اغاني، او ممكن تشغلي فيديوهاتي وانت بتغسلي المواعين هتعجبك جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم واديتكم شوية نصايح وفادتكم وهتسهل عليكم موضوع المواعين. الموضوع مش محتاج غسالة اطباق، لو عندك غسالة اطباق خير وبركة، ما عندكيش الموضوع سهل جدا ممتع جدا، ما تخليهوش هم على قلبك او حاجة لود عليكي، لا تخلصي منها اول باول. اولا بتسهل عليكي الموضوع، ثانيا بتمنع الحشرات في المطبخ، ثالثا الموضوع بالنسبة لك بيبقى اخف واسهل وانضف. يا رب الفيديو يكون عجبكم، متنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة، وباي باي.